عرفت اثنين بينهم شحنة وخلاف وأردت أن تدخل في الإصلاح بينهما، فتقول للأول اللي جاك والله إن أخوك فلان يحبك وإنك زدت عليه بالهجر والجفاء وكذا، وهو والله يحبك لأنه يحب المؤمنين جميعا، ما كذبت أنت، ترى يحبك، ترى يدعو لك بظهر الغيب، يقول في التحيات السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، تصيب كل عبد صالح إلا في السماء والأرض، ما كذبت. تذهب لذاك نفس الشيء، تقول ترى فلان والله يدعو لك ويذكرك بخير، يذكرك بالصلاح، يعني السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فهذا كلام يلطف الأجواء بينهما ويقرب القلوب بعضها من بعض ويزيل الشحنة ويحمل على قبول الكلام الذي تريد أن يصلح الله به بينهما. فهذا من التورية المأذون بها، إنك كانت تريد شيء وصاحبك يفهم شيء ثاني، لكن قصدك الإصلاح وهو بالتخلص مثل ما يقولون، لا الإصلاح.